الكرام، إن شاء الله بإذن الله هنتكلم النهاردة على موضوع مهم جدا، وهو تنسيق الدبلومات الفنية. طبعا أعلنوا أن تنسيق الدبلومات الفنية هيتم نهاية الأسبوع ده أو بداية الأسبوع الجاي إن شاء الله، على أكثر ميعاد بإذن الله. ولكن إن شاء الله بإذن الله إحنا هنتابع الموقع بتاع التنسيق كل يوم. الموقع اللي هكتبه ده اللي هنبدأ فيه هنتابعه كل يوم عشان نشوف التنسيق فتح ولا لا بتاع الدبلومات الفنية. طبعا هكتب على طول التنسيق في الموقع، تمام. هيخش على طول على بوابة الحكومة المصرية اللي بننسق منها على طول، ماشي. هخش عندها طبعا على الموقع، شايفين قدامنا كل خدمات طبعا الثانويه العامه الان تقليل الاغتراب، طبعا مقفوله دلوقتي عشان تقليل الاغتراب بس، والازهر مقفول. اللي احنا عايزينه اهو الشهادات الفنيه. الشهادات الفنيه طبعا لسه مغلقه، التسجيل مغلق. ولكن انا عايز اعرف دلوقتي انا هسجل ازاي او هشتغل ازاي على تسجيل الدبلومات الفنيه. مكتوب هنا اضغط للدخول للصفحه. الصفحة دي مهمة جدا جدا جدا. ليه الصفحة دي مهمة؟ عشان أنا وأنا بسجل لازم أعرف إيه اللي متاح قدامي، وهسجل إزاي، وهل فعلا في كليات هتنفع مع مجموعي ولا لأ. أولا بنبدأ الصفحة من فوق. طبعا التسجيل ده بتاع اللي هو اللي كانوا عاملين اختبارات قدرات في كليات، اختبارات قدرات لكليات اللي فيها فنية أو كلية زراعة كده، اللي عايز اختبارات دي بتكون بقدرات. ودي لو أنت عايز تعرف النتيجة بتاعة اختبار القدرات بتاعك. هنا طبعا بطاقة ترشيح ان شاء الله لما يتم ترشيحك لكلية او معهد هتضغط على اضغط لطباعة بطاقة الترشيح، تمام. وهتبدأ من هنا تطبع بطاقة الترشيح اللي هتروح بها المعهد او الكلية بتاعتك. دليل الطالب طبعا للقبول في العام 2019، دي كانت السنة اللي فاتت، مهمة جدا جدا. انا عشان اقبل بالكلية والمعهد خلاص او معاهد خاصة، لا عشان اخش الكلية لازم اضغط على ده. وهنا حته مهمه جدا او صفحه مهمه جدا لو انا عايز اعرف فيها كل حاجه عن ارشادات الطلاب المستجدين، التحويلات بين المعاهد العليا والخاصه والمتوسطه، قبول الطلاب، قواعد توزيع الجغرافي، تقليل الاغتراب. كل ده لو انا عايز اعرف كل ده عن التنسيق بتاعي. لو انا خدت مثلا ارشادات دي وضغطت عليها، بيظهر لك هنا صفحه الارشادات، مهمه جدا تقراها قبل ما تبدا تحط التنسيق بتاعك، تمام. عشان اعرف هنسق ازاي. الشهادات اول ارشادات الطلاب اهي. الشهادات الثانويه العام الفنيه صناعيه تجاريه زراعيه سياحيه ونظائرها الثلاث سنوات او الخمس سنوات. هتخش على الموقع ده اللي انا هسيبه لك فيه الوصف، تمام. وهتحدد نوع المؤهل بتاعك، ثلاث سنوات ولا خمس سنوات. طبعا هتدخل رقم جلوسك، ماشي. وتكتب الرقم السري اللي معاك في استماره النجاح اللي انت خدتها في استماره النجاح، ده الرقم السري بتاعك، ماشي. بعد كده بيان تاكيد برقم الثلاثي ورقم جلوسك المقيد في شهاده النجاح، تاكيد البيان بالضغط على الخطوه التاليه. هتحفظ الرقم السري، وبعد كده هتدون وتعلن وتكتب ايه الرغبات بتاعتك، تبدا تسجيل الرغبات بتاعتك اللي انت عايز الكليات بتاعتك، تمام. ومهمه جدا بقول لك بقى، في حاله فقدان الطالب استماره النجاح الاصليه المدون بها رقم الجلوس والرقم السري، لازم تتوجه للاداره العامه لشؤون الطلاب والامتحانات بوزاره التربيه والتعليم. مهمه جدا عشان تستخدم بدل فائد. مش هتعرف تخش موقع التنسيق الا ما يكون معاك رقم الجلوس بتاعك وطبعا كلمه السر الموجوده فيها، تمام. ارشادات طبعا للطلاب المستجدين، شهاده دبلوم المعاهد الفنيه والمتوسطه طبعا وزاره التربيه والتعليم العالي، تجاريه صناعيه سياحه وفنادق معاهد خدمه اجتماعيه، اداره سكرتاريه مصر القديمه او اداره سكرتاريه العباسيه، اداره سكرتاريه رمسيس، معاهد فنيه صحيه، شعبه فنيات تمريض، اجهزه طبيه. كل المعاهد دي تابعه لوزاره المعاهد او الفنيه، ماشي. هتخش على الموقع ده وهتبدا تحدد النوع بتاعك او نوع المؤهل بتاعك والكود بتاعك، تمام. وهتكتبه زي ما احنا قلنا فوق قبل كده. ده طبعا هيظهر بيان تاكيدي، ماشي. وهتبدا تنسق بالرقم السري برضه في الرغبات بتاعتك وكلمه والرقم الجلوس. وبعدين طبعا هيتم ترشيحك ان شاء الله باذن الله، وتطبع بعد كده بطاقه ترشيح. طيب الاستفسار، لو انا عايز استفسار في رقم مهم جدا 19468، ده رقم هتتصل بيه لو انت عندك مشكله في التنسيق، في مشكله في تسجيل رغباتك، تمام. هيتم الاعلان عن فتح باب تقليل الاغتراب على موقع التنسيق ده بعد اعلان النتيجه. طبعا زي الثانويه العامه مع اعلان النتيجه بتاعتك هيتم اعلان تقليل الاغتراب اللي هو انقل المعهد القريب او القريب لمكان سكن. دي ارشادات مهمه برضو، مهم تقروها في اول حاجه بالنسبه هتقابلنا مثلا. عايز احول بين المعاهد، هتعرف قواعد قبول الطلاب لو ان ضغطنا عليها
يقتصر الحاصلين طبعا اللي كان السنه اللي فاتت على الشهادات السنوات السابقه ولا يقبل السنوات السابقه. يعني السنه دي عشان اقدم في تنسيق 2020 لازم اكون اخر الدبلوم بتاعي 2020، سواء دبلوم 3 سنين او الخمس سنين. يتم ترشيح الطلاب للكليات والمعاهد في حدود الاعداد المقرره لكل منها المجلس الاعلى للجامعات باسبقيه المجموع وترتيب الرغبات. طبعا على حسب المجموع هيتم توزيع الطلاب على المعاهد والكليات. تمام. طبعا هيتم اصدار بيان صحفي بانتهاء التسجيل ده، ومهم جدا تقراوا هذه البيانات ان شاء الله لما الدخول على الموقع قبل ما تسجلوا في المعاهد والكليات بتاعتكم ان شاء الله. تمام. طبعا قواعد تقليل الاغتراب سهله جدا. قواعد تقليل الاغتراب ان انا هقدم على الغرض الاساسي ان انا اقدم لمكان قريب من محل سكني، وتحويل الكليات مناظره وكليات غير مناظره. كل ده قدامك هيكون ان شاء الله موجود متاح في موقع التنسيق، والمفتوح لحد الان، مفتوح الان. والطلبه اخواتنا لازم يخشوا يشوفوا كل واحد انا هعمل ايه. طبعا عندك قواعد قبول طبعا الشهادات الفنيه ال3 سنوات. عندنا دبلوم تجاريه ونظائرها 3 سنوات، عندنا سياحه وفنادق 3 سنوات، عندنا زراعيه 3 سنوات، عندنا صناعيه 3 سنوات، عندنا دبلوم المدارس الثانويه الفنيه لمساعدي الخدمات الصحيه بالمعاهد الفنيه للتمريض برضه 3 سنوات. تمام. كل ده بنكون عارفينه. ده بالنسبه لنا. في عندنا برضه ال5 سنوات فنيه، 5 سنوات فنيه متقدمه صناعيه برضه 5 سنوات. عندنا معاهد فنيه صحيه برضه فنيات تمريض 5 سنوات. زراعيه 5 سنوات، اجتماعيه معاهد خدمه اجتماعيه 5 سنوات. ودبلومات المعاهد الفنيه برضو السياحه والفنادق برضو عايزين في 5 سنوات. تمام. هنا جزء مهم اهو في اللي انا عايزه. لو انا عايزه هخش على الدبلوم بتاعي. لو مثلا هاخدنا مثال دبلوم الثانويه التجاريه اللي هو 3 سنوات ده، لو خدته كمثال مثلا للي هيشوفه، يقول لك دبلوم المدارس الثانويه التجاريه ونظائرها 3 سنوات، المؤهلات التي تقبل بالكليات والمعاهد. دبلوم المدارس الثانويه التجاريه نظام متطور او نظام مطور، الشعبه العامه او الشعبه القانونيه وتسويق وسوق مال مشتريات واعمال ومخازن تامينات اجتماعيه. دي التخصصات اللي موجوده. دبلوم المدارس الفنيه والتدريب المتدرج او المزدوج، ماشي، مساعد فني اداري، خدمات نقل، سكرتاريه طبيه. دبلوم المدارس الفنيه برضو الادارات الخدمات، شؤون قانونيه مشتريات اعمال مخازن معاملات تجاريه تامينات. يتم ترشيح حملة هذه الشهادات على أساس المجموع الكلي للدرجات. المجموع الكلي للدرجات. بيقبلوا فين؟ يتم القبول بكليات التجارة جميل على جميع الشعب وفقا لقواعد توزيع الجغرافي. عندك تجارة انتظام وانتساب. فين اماكنهم؟ القاهره واسكندريه وعين شمس واسيوط وطنطا والمنصوره وحلوان والزقازيق والمنوفيه وقناه السويس وجنوب الوادي وبنها وسوهاج وبني سويف وكفر الشيخ ودمنهور ودمياط والسويس بورسعيد اسوان مدينه السادات العريش. تمام. ده اللي هو تجاره. في حاجه اسمها كليه تكنولوجيا وتنميه شعبه علوم اداريه وماليه، دي مكانها فين؟ في الزقازيق. في كليه تكنولوجيا واداره نظم معلومات، دي مكانها فين؟ في بورسعيد. في برنامج اسمه برنامج التعليم التبادلي بكليه السياحه والفنادق، ده فين؟ في حلوان. ده بالنسبه لمين؟ للثلاث سنوات. في كليه تربيه، في عندنا كليه تربيه في مكان اللي في حلوان، سوهاج، طنطا، كفر الشيخ، مدينه السادات. هيخرج ايه؟ هيخرج مدرس مواد تجاريه. معاهد تبع لوزاره الصحه، معهد فني طبعا صحي بني سويف، صحي سوهاج، اسوان، اسكندريه، طنطا، المنصوره، الزقازيق، بورسعيد، الاسماعيليه. كل ده معاهد فنيه صحيه. معهد فني صحي برضه في قنا في جنوب الوادي. تمام. في معاهد فنيه تجاريه موجوده قدامنا، في طبعا مطريه الروضه، قنا، اسوان، المحله، دمياط، المنصوره، شبرا، الاسكندريه، دمنهور، بورسعيد، العريش. وعندنا اماكن كتير ومعاهد فنيه. يتم خامسا بقى الحته دي مهمه، القبول بالمعاهد العاليه الخاصه من الحاصلين على الثانويه التجاريه 3 سنوات بشرط. لو انت عايز تخش معهد خاص لو بمصروفات لازم يكون عندك شرط 60% فاكثر. 60% فاكثر. ده مثال واحد بالنسبه للمدارس التجاريه ال3 سنوات. طبعا عندنا نماذج كتير لكل دول. حاول تخش جوه كل تخصصك وتشوف ايه اللي انت عايزه منه. تمام. طيب ده بالنسبه لاول حاجه اللي هي دليل القبول بالمعاهد والكليات والمعاهد. في عندنا حاجه اسمها معاهد خاصه، دليل القبول بالمعاهد الخاصه. عندك كل دي معاهد خاصه قدامك بمصروفات. كل دي معاهد خاصه بمصروفات. لو انا خدت مثلا مثال المعهد ده العالي للهندسه بالمرج،
تمام. لو انا قلت لك ده مكانه فين، قريه 23 يوليو المرج في القليوبيه. طبعا الطابع بتاعه بيكون 12 رقم 12 12. مده الدراسه 5 سنوات. مؤهلات اللي بيقبلها ثانويه عامه طبعا شعبه هندسيه اللي هو الرياضيات. ثانويه صناعيه 3 سنوات بحد ادنى 75%. نظام دبلوم المدارس الثانويه ل5 سنوات. المعاهد الفنيه الصناعيه دول بيبقى حد ادنى 70%. خلاص. عندك مصروفات طبعا اداريه، في حاجه اسمها مصروفات دراسيه ومصروفات جمله المعهد ده 15000 جنيه. تمام. المعهد ده بمصروفاته حوالي 15000 جنيه. طبعا عندك اقسام الهندسه والميكانيكا والهندسه الكهربائيه وهندسه ايه الاتصالات. بيدي ايه؟ بيدي حاجه اسمها درجه بكالوريوس في التخصصات اللي انت اخدتها دي. ماشي. وطبعا ده معهد معتمد بقرار انشاء من وزاره التعليم العالي. خلاص. ده مثال لمعهد من المعاهد اللي هي الخاصه المعتمده، معهد خاص معتمد بمصروفات. وانت اي معهد من دول عايز تشوفه عنه اي حاجه تدخل عليه وتشوف هو بيقبل منك، هياخد منك هياخد من مجموعك ولا لا، هتقدر على مصاريفه ولا لا. ومعاهد كويسه جدا جدا بتاهل لايه سوق العمل. يعني ما تقولش انا في دبلوم فني وماليش سوق عمل او ماليش شغل بعد ما خلصت الدبلوم، لا، ليك شغل وليك شغل كويس جدا في المعاهد والكليات دي ان شاء الله باذن الله. تمام. نيجي بقى لجزء مهم جدا جدا، الحدود الدنيا للكليات. طبعا هنا حصل ايه السنه اللي فاتت 2019، دي كانت الحدود الدنيا. ودي مهم جدا عشان اعرف الكليه اللي انا عايزها هتاخد مجموعي ولا لا. خلاص. عندك اهو نظام ال5 سنوات، كل ده على اليمين نظام ال5 سنوات، وعندك على الشمال نظام ايه ال3 سنوات. طب لو انا خدت مثال مثلا زراعي 5 سنوات، ده كده كل الكليات اللي كانت قدام زراعي 5 سنوات. زراعة عين شمس هو فاعل زراعة زراعة عين شمس. لو انت جايب 75% بس في دبلوم ال5 سنوات هتروح زراعة عين شمس. تكنولوجيا الزقازيق علوم زراعيه، زراعه المنصوره، زراعه قناه السويس. اخر حاجه عندنا معهد تعاون زراعي وارشاد طبعا باسيوط بمصروفات. ده معظم الحاجات اللي كانت قدام زراعي 5 سنوات، وكلها حاجات كويسه جدا ومعترف بها جدا. وسياحه وفنادق حلوان حاجات معترف بها وكويسه جدا. هناخد مثلا مثال لل5 سنة او ال3 سنوات. صناعي دبلوم صناعي اللي هو غالبيه الطلاب بتكون حاصله على دبلوم صناعي 3 سنوات اهو. بدايه 97 و89 ده السنه اللي فاتت معهد القناه العالي للهندسه السويس، وده كان معهد عالي جدا بيدي بكالوريوس هندسه. وفي معهد عالي هندسه وتكنولوجيا بطنطا، معهد عالي هندسه وتكنولوجيا بالتجمع الخامس، معهد عالي تكنولوجيا وهندسه برضه بالبحيره. كل دي معاهد عليا، معاهد عليا بتدي درجه البكالوريوس. وبعدين عندك معاهد فنيه صحيه اهي. تمام. وعندك برضه معاهد عليا. تمام. وعندك معاهد برضه عاليه في الهندسه اهو. ومعاهد طبعا كتير جدا لحد مجموع كام 60%. كان معهد المستقبل العالي للدراسات العليا. وطبعا عشان اعرف معهد بمصروفات ولا مش بمصروفات كنت هروح قبل برضه بعد كده عشان اشوف قائمه المعاهد اللي احنا اتكلمنا عنها. قائمه المعاهد لو دليل القبول بالمعاهد الخاصه عشان اعرف المعهد اللي انا اخترته هناك كان معهد خاص ولا لا. يعني مثلا المعهد العالي للفنون التطبيقيه بالتجمع الخامس مثلا، طبعا مصروفاته كام 10900. 10000 مثلا. ده معهد. ولو انا عايز اختار من ضمن المعاهد دي مثلا لو قلنا زراعي 3 سنوات، طبعا قدامه زراعي 3 سنوات 86 تخش زراعه جنوب الوادي او زراعه الوادي الجديد. وتربيه كفر الشيخ من 84 ده نظام ال3 سنوات يعني كويس جدا. 84 تخش تربيه. زراعه المنصوره من 84. تربيه دمنهور تكنولوجيا وتنميه الزقازيق علوم زراعيه من 81. لحد عندك 60% معهد عالي تعاون زراعي وارشاد اسيوط بمصروفاته كويس جدا. وعندك معهد عالي برضه مصروفات، عندك معهد عالي تعاون زراعي بمصروفات 60% برضه. وعندك سيناء العالي براس صدر سياحه وفنادق. عندك العالي للسياحه وفنادق الغردقه ده اولاد من 3 سنين، يعني ده نظام برضه 3 سنين زراعي. يعني الدبلوم الزراعي عنده قدامه حاجات كتير جدا معظمها فني سياحه وفنادق وحاجات كويسه جدا في السياحه والفنادق. وعندك الحد الادنى طبعا دبلوم سياحه وفنادق جميل جدا قدامك حاجات كويسه جدا جدا جدا. سياحه وفنادق تعليم تبادل طبعا حلوان لو 89% عالي. دراسات نوعيه سياحيه برضه وفنادق في الجيزه العالي للتوعيه السياحيه. كل الكلام ده قدامك لو انت في سياحه وفنادق اللي هو دبلوم السياحه والفنادق. فاطلع على كل حاجه من بتاع السنه اللي من خلال السنه اللي فاتت من الموقع ده اللي انا هسيب لك الرابط بتاعه تحت. ولسه تسجيل طبعا مغلق اهو، تسجيل ما اتفتحش
لسه للتسجيل بتاعنا عشان نسجل ايه الرغبات بتاعتنا. تابع الموقع ده اللي انا هسيبه لك ان شاء الله في صندوق الوصف، اللي هو موقع تنسيق الحكومه الالكترونيه ده، الحكومه بتاعتنا الحكومه المصريه ده، وتتابع فيه. انت تالت واحد اهو، تالت اختيار، هتضغط على الدخول للصفحه، قدامك كل الحاجات دي وتشوف منها كل الارشادات اللي انت عايزها في عندك فين في اختيارات بتاعتك. تمام. طيب ده كل حاجه عن الفيديو بتاع النهارده. برضه لو ظهر حاجات جديده هنتكلم عن تنسيق الدبلومات الفنيه لانها مهمه جدا، وهكلمكم عن المعادله اللي بتتعمل في هندسه. الفيديو الجاي ان شاء الله عن المعادله اللي بتتعمل في هندسه ان شاء الله باذن الله بتتعمل ازاي. تمام. وتابعونا ان شاء الله باذن الله، وهنفيدكم كل جديد ان شاء الله نقدمه لكم باذن الله. ويا ريت لو لسه ما اشتركتش في القناه اشترك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. ولو عايز اي حاجه منك اكتبها في التعليقات وهنرد عليك، ولايك وشير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.